عائلة يونس بلوج، يا أهلا. كنتمنى الإخوان والأخوات تكونوا في صحة جيدة وتكونوا بألف خير، وراكم عزازين وغاليين. اليوم ما عاد تشوفوش الوجه ديالي، عاد تشوفوا الحومة ديال الدعيدعات، الحومة الدعيدعات، يا سلام. الإخوان ديالي، بغيت نشارك معكم هذا الفيديو، هذا ماشي ديال الدعيدعات. واحد الفيلا للبيع. هاد الفيلا هادي فين جاية؟ جاية في الحجريين، البحر ديال سيدي قاسم. البحر ديال سيدي قاسم والحجرين قدام بعضهم، يعني 4 دقائق 5 دقائق الإنسان كيمشي على رجلو، يمشي للبحر. هاد الفيلا هادي كاينة في الحجريين. كاين هاد الفيلا هادي في الحجريين. بالنسبة للميتراج ديالها 300. بالنسبة للميتراج ديالها 347 متر مربع. الثمن ديالها ثمن جد مناسب. وهذا السيد كما كيعاود لي هو قال لي انا هاد الفيلا هادي يعني كنديرها عيسكن فيها، ولكن لظروف ما انه اضطر انه يبيعها. يعني اللي عيشريها عيشري شي حاجه ديال الصح، شي حاجه بحال اللي بانيها على يدو، ما يلقاش غرام المشكل نهائيا. عندها لابيسين، هذا الشيء اللي كنقول لكم كامل عتشوفوه في التصاور. عندها لابيسين ديالها، عندها الجردة، عندها البني، داكشي بالقواعد القرم، كلشي اي حاجه على اليد، وشي حاجه من النوع الرفيع. وكيدير حتى الروبليز. نخلي الاخوان ديال ما تنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس واللايك باش يوصلكم ديما الجديد. وراكم عزازين وغاليين، نخليكم مع التصاور ديال هاد الفيلا. هاد التصاور ما هم الا واحد النظرة بسيطة على الفيلا. أما الناس اللي عندها حب باش يشريو الفيلا، عندهم الرغبة باش يشريو الفيلا، كتصلوا بيا، كنمشيو للبحر ديال سيدي قاسم الحجريين، وكنشوفوا الفيلا في أمر الواقع، في عين المكان إن شاء الله يا رب العالمين. بعد التصاور غنكمل لكم بالنسبة للثمن وبالنسبة للروبليز. اخوان ديالي، كيف ما شفتوا التصاور والشكل ديال الفيلا، كيف ما قلت لكم، مولها ما صورهاش مزيان، ولكن اللي باغي هاد الفيلا على جنب البحر ديال سيدي قاسم، مرحبا على الراس والعين، يمشي يشوف بعينه، لان التصاور ولا فيديو ما كيكفيش، فهمتي؟ احسن حاجه هو الانسان يكون حاضر في عين المكان ان شاء الله يا رب العالمين. بالنسبه للثمن الاخوان ديالي كيطلب 320 مليون. 320 مليون. قال لك راه بقات له فيها واحد النسبه قليله ديال الارباح، راه خاسر ليها بالجهد. بالنسبه للروبليز، ما كرهش شي روبليز، ولكن ما يكونش روبليز يعني كيعادل الفيلا. خصو الروبليز هكا شي دار فيها شي 4 طبقات ولا 5 طبقات ولا شي حاجه. المهم شي دار ما كتفوتش 100 مليون، ما بين 180 مليون. يعطى ديك الدار ويزيد يكملوا الفلوس، هو محتاج في الفلوس. يعني ينقص بواحد النسبة ديال 100 مليون ولا 80 مليون. بالنسبة لشي دار يكون فيه شي 4 ولا 3 طبقات والكراجات ديالها، ويكمل له الفلوس. الفيلا ديزها الكلام. الاخوان ديالي اللي بغى هاد الفيلا هادي ما عليه الا يتصل. ما عليكم الا اتصلوا بيا في التليفون، ونمشيو لعند هاد مول الفيلا هادي، ونشوفوها ان شاء الله. والله يجيب تيسر للجميع. وحاولوا تبارطاجوا الفيديوهات مع بعضكم، مع الاصدقاء ديالكم، باش تكبر الشبكه. واي واحد راه شحال من واحد خصو شي فيلا، خصو شي دار، خصو شي ارض، وما عارفش، وعير كيجري كينصبوا عليه، كيوقع في مشاكل، كيحبس، كيرجع للور بقى جالس. لا، كاينين ناس طيبين، كاين ناس معقولين. يعني الانسان خصو غير يبارطاجي مع بعضه. والله يجيب تيسر الجميع. وتهلاو ليا فراسكم بزاف بزاف، راكم عزازين وغاليين.
رقم الهاتف ديما في الاستقبال. مرحبا على الرسول.